السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بالصحه والسلامه وباش كتمناو. في هذا الفيديو ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الروتين ديال واحد الغداء اقتصادي البنات وفي نفس الوقت صحي. واحد الروز اللي كيطيب بالفلافل، راه انا فيه حاطاه في القناه البنات. والسر ديال البنات بالنسبه للولاد اللي عندهم فقر الدم، اللي ما كياكلوش الدواء ديال العرب، ما كيبغيوش يشربوا لكم الدواء. المهم هاد السردين هذا راه فعال البنات، وما كي يعني ما كياخذش يعني النتيجه ديالته مضمونه. اول المهم خليو هادشي كلشي البنات. اول حاجه البنات كنقدم التعازي ديالي للضحايا اللي ماتوا ديال الزلزال والمصابين الله يشافيهم. وهذا راه يعني هذه راه كارثه علينا كاملين، اللي لقى باش يساهم يعني ما يقصرش من جهده، وراه اللي ما عطاش من القليل ما يعطيش من الكثير. المهم البنات، وكنعاود نقول عاوتاني الله يرحم اللي ماتوا، الله يرحمهم ويجعلهم ان شاء الله شهداء عند الله ان شاء الله، ومرة ان شاء الله في الجنة. بالنسبه للبنات غادي نرجعوا للوصفه ديالتنا. عندي هنايا الفلافل كامله الخضراء، يعني راه كنمونطلمات في هذا الفيديو اقسم بالله لا، يعني راه يعني ماشي كيف ما عادتي، يعني ماشي فرحانه. يعني المهم فيديو محتاجه الصراحه، محتاجه الدعم ديالكم البنات. وهذا الفيديو راه تصور قبل الزلزال وما قدرتش نحطه يعني حتى لهاد الوقيته هذه. المهم كنحتاجوا الفلافل بثلاثه، الصفراء الخضراء الحمراء اللي متوفره عندك، تقدر ديري غير الخضراء بوحدها. بصيله. وبالنسبه للبنات العطريه والمكونات راه كنديروا فيها غير الملحه والبزار والزيت، وعندنا ضامه ديال الدجاج. هنا البنات انا حيت دايره الحوت غادي نشويه، مبغيتش ندير صدر ديال الدجاج. هنايا اللي بغى يدير صدر ديال الدجاج ما كندير الحوت، بغى يدير غير هاد، يكتفي غير بهذا الروز بوحدو. كيجي فيه صدر ديال الدجاج راه كيجي زوين كيجي بنين. يعني وسميتو وصحي ودغيا دغيا الوجبه دغيا كتوجد، يعني ما كتاخذش واحد الوقت طويل زعما في الطياب. صافي هنايا حتى كنساليو كنضيفو صوص صوجا اللي متوفر لي. صوص صوجا يزيدها واحد شويه، غير واحد حساب واحد المعلقه صغيره، انا هنايا ما عنديش. صافي كنخلطوها مزيان. الروز بعدا كندير ليه واحد السلقه كنسلقوه حتى يعني راه حتى كيدخلوا الطياب، ماشي غير كنغدروه في السلق وكنحيدوه حتى كيتسلق لنا مزيان. كنسلطيو هاد الفلافل مع ديك البصيله مزيان، كنديروا يعني ديك العطريه اللي قلت لكم غير مليحه وبزيره وشويه الزيت وديك ضامه ديال الدجاج. صافي من بعد ما كيتسلق لينا الروز كنصفيوه. يعني راه كتبقى الحبه تحسب خصها، يعني راه ما كيجيناش معجن، ما كيجي زوين. صافي كنصفيوه كنخليوه حتى ينشف من داك الماء ديالو. صافي وكنضيفوا داكشي اللي صوطيناه مزيان، وكنخليوه حتى كيتشرب لنا هو ديك الاقامه وديك العطريه اللي درنا في البصله وهذا، حتى كينسجم مع داكشي الاخر. المهم كيدخلوا المكونات بعضياتهم كينسجموا، وكيتشرب داك الروز ديك الاقامه وداك الزيت وديك العطريه كيجي تا هو بنين. بالنسبه هنايا للحوت البنات، انا راه وريتكم هنايا الحوت درت فيه الاقامه على ما يتسلق ليا الروز، درت الحوت درت فيه الاقامه. الحوت كيف ما كنعرفوا كنجيبوه كنغسلوه مزيان، كنحيدو ديك الجلده ديالو كنخليو غير ديك الهبره، الا كاين شي شوك كنحيدوه. صافي كنضيفوا ليه هنايا واحد القرطه ديال الربيع مخلطه قزبر ومعدنوس، كنضيفوا واحد نص قرطه اولا المهم واحد الحزمه ديال النعناع. هنا البنات اللي بغى يدير الشحمه هنايا ديال الكلوه، ماشي ديك الشحمه اللي كتكون يعني هذيك شويه يكون ناشف، كيعطيه واحد يعني كيطريه وكيجي رطب وكيجي كيعطيه حتى واحد البنه. اللي بغى يدخل ليه شي حوت اخر من بحال الشرن اولا شي حاجه يضيفوا ليه حتى هو كيدخلوا كيخلطوا معاه كيجي زوين. صافي العطريه كنضيفوها كلها ديال الكمون التحميره البزار الخرقوم يعني المليحه. هنا انا ما درتش البنات الشحمه، درت شويه ديال الزيت. اللي ما غاديش يدير الشحمه بحالي انايا غيدير تقريبا واحد ربع كاس ديال الزيت، وغيخلطوا مع داك الحوت داكشي باش ما يشدش لنا في داك الشويه، باش يجي يعني غيعطي واحد شويه ديال ما يجيناش ناشف. صافي وهنايا بديت كنشوي فيها البنات. هنايا درت المجامر ديالي بديت كنشوي. داك الفيديو اللي قبل من هذا البنات درتو لبناتي في البانيني وعجبهم جاهم زوين، وقالوا يا ماما المره الجايه عاودي لنا ديري لنا في المجمر دير لنا الفاخر المهم درت الفاخر، وكم كما عارفين جبت الفرينه درت الفاخر وشويه ديك السريديلات ديك الكبشه ديال السردين.
جات غزاله البنات، جات واخا جات يعني ما فيهاش داك اليدام، ما فيهاش ديك الشحمه وداكشي. وهذه البنات هي الغديوه ديالتنا، داكشي اللي قسم الله. المهم شاركته معكم، نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده. والبنات الله يحد علينا الباس والله يحفظ